السلام عليكم الاخوت، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم قررت باش نشارك معكم واحد ال vlog، ان شاء الله غادي تكون في هذا ال vlog الوجهة الى قطر ان شاء الله. وكي تعرفوا دابا راه غادي نمشيو لكازابلانكا باش نشدوا الطيارة ان شاء الله من تما. المهم خوتي، ما تنساوش ديروا abonner، subscribe، فعلوا الجرس. المهم الخوت، كي تشوفوا دابا حنا راه في طريق السيارة، تقريبا ما بقاش لنا بزاف ونوصلوا للمطار، لكن في الصراحة راه كاين واحد العيا خيالي. المهم انتم الطبيعة ربيعه، الدنيا مخضره هنا الحمد لله. عرفتي شنو هي اوعر حاجة الخوت؟ هي فاش تكون مسافر بوحدك. واه العذاب، راه واحد الملل خيالي وواحد العيا، عاد تيجيك النعاس، عاد تيجيك شي حاجة كاع تطيح لك في بالك، تجيك في هذيك الطريق فاش تكون غادي فيها بوحدك. كاين اللي ونسك، الموسيقى تطلع لك في راسك. المهم الخوت، دابا راه قربنا تقريبا نوصلوا لكازا، المطار ان شاء الله. وراك عارفين نتوما الطريق، ضروري خاصك تدخل قبل واحد 3 السوايع للمطار يلا تقاد وريقاتك، تصاوب مسائلك. المهم الخوت، اللي بيدور البني من الاخرين بقى ندورو معانا، نديوه معانا دابا. المهم هنايا انتم تشوفوا راه غادي ما كان هي يزرع وانا نحصد، غادي زاهيه عندهم اخويا. يعني الحمد لله منين جاب الله هاد الشتيوه هادي. كي تشوفوا معنا راه البلايكه راه نتاع الطائرات، قربنا للمطار اخوت. المهم الخوت، كي تشوفوا دابا حنا في المطار وجايبين الطوموبيله، ضروري خاصنا نخليوها في المطار. المهم نخليوها هنا في ال parking في المطار تنجيو ان شاء الله، حيت ما كاينش اللي ردها. المهم غنحطوها هنايا ان شاء الله ونمشيو ندخلوا في حالنا. المهم اخوتي، كي تشوفوا دابا معنا حنا راه دابا في ال parking ديال المطار، والمطار ها هو كاين لهاد الجهة. المهم حنا في ال parking غنحطوا الطوموبيله ان شاء الله هنايا، وغادي نمشيو نهزو بعدا داكشي اللي لداخل، راه هو باقي ما هزيناش. المهم الخوت، شحال من واحد فيكم غادي يسولني يقول لي شنو في هاد الكرتونه هادي. المهم هاد الكرتونه هادي اخوتي راه ضروري شي حاجة تنديها معايا ديما. هاد الكرتونه هادي اخوتي راه فيها البيكالا ديالي اللي غادي نديها معايا. كي تعرفوا ضروري اي بلاصة انا تنمشي تندي معايا هاد البيكالا هادي ديالي ضروري. وكذلك جايبين معنا هاد البوليزه هي صغيرة. ولكن الخوت، يعني راه واحد ال plan اللي خايب بزاف هو الشريوات. الشريوات تتبقى تتقلب عليهم حتى تتعيا وما غاديش تلقى ال chariot ديالك. دايرين واحد les machines داروهم هنا جداد باش تجيب الشريوات، تتميزي فيها 20 درهم وتتشد ال chariot ديالك، ومن بعد تتمشي تقلب عاوتاني على machine باش تترد هذيك 20 درهم وترد ال chariot وتردوا لك 20 درهم. المهم اخوتي، دابا انايا ما عنديش الوقت باش نبقى نقلب على ال chariot، صيفط واحد السيد هو اللي يمشي يجيب لنا هذاك ال chariot ان شاء الله. وكي تشوفوا معنا المليح غادي نهبطوه معنا دابا ان شاء الله. المهم الخوت، هذا هو ال chariot اللي جابنا السيد ديالها، هو بغينا نديرو فيها هاد اللعيبة هادي، هي هنايا نديروها في هاد البلاصة هادي باش ندخلو ان شاء الله للمطار. وهاد البوليزه الصغيرة ونخليوها الطونيبيله هنايا، ما عندنا ما نديرو ليها. المهم هو السيد تيتعاون معنا في هاد الكراتينه، غادي نحطوها هنا كذلك البوليزه. صافي، هاد الطوموبيله هي رجعت كي كانت، سدوا ليها الكوسانات. المهم الخوت، حنا غاديين دابا المطار، راه هو دخل حدا داك ال poteau الكبير. المهم الخوت، حنا دابا حدا الدخلة. لا، هاد الكرتونه هادي تيبان لي كبيره، من هنا ما غاديش دوز لنا. هاد البلايصه الاخرى هادي، ايوا طلع بينا سيدي، طلع بينا للفوق. المهم كاين هنا ال première فين كاينين بلاصة الخطوط. المهم الخوت، دابا غادي ندفعوا هاد ال bagage هذا، ندفعوه في هاد البلاصة هادي قالوا لي، نشوفوا معاهم هنايا. كاين معنا هاد اللعيبة هادي باش نحليو، حيت هنا تيعطشوك، ما كاين الصف هنايا كثير. هنا كي تشوفوا قبل ما ندوزو ال bagage ضروري خاصهم يعبروه. المهم الخوت، كي تشوفوا دابا راه سالينا، لصقوا لنا ال ticket ديالها، وال ticket ديالنا نتاع ال boarding هي هادي. وراه الا بغيت تجي خاص يكون عندك passeport بحال هذا ضروري. المهم دابا نمشيو غادي نديوها لواحد البلاصة لتحت على حسب bagage hors gabarit، مع هادي كبيرة بزاف ضروري تتدار لواحد البلاصة spéciale، حيت ما يمكنش تدخل لهم مع هذيك البليصه صغيرة هذيك، تتدار لواحد البلاصة من التحت. المهم الخوت، كي تشوفوا هنايا تنتسناو السنسور باش نديو هاد ال bagage هذا لبلاصه ال hors gabarit. اما دفعنا دابا ال bagage ديالنا وغادي نمشيو ان شاء الله للبوابه. المهم الخوت، كي تشوفوا دابا معنا راه تقريبا حطينا كاع داك ال bagage اللي كان عندنا كبير، دوزنا من هذيك البلاصة اللي وراتكم قبيلة. ودابا حنا راه بغينا نخرجوا تقريبا، نمشيو ندوزو بلاصة الجمارك. المهم الخوت، بلاصة الجمارك تتكون ليها في هذيك البلاصة هذيك. حنا دابا حنا غاديين بوليزا الطبوريضه هي. الخوت، دزنا من الجمارك، دابا بقينا تقريبا غندوزو من ال piège نتاع البوليس، سكانير. الخوت، دابا جينا جلسنا في هاد البليصه هادي وشدينا واحد القهوة كحلة باش نقاطو الراس المعلم. ما نتلقاش ال vol عندنا فيه تقريبا شي 7 السوايع وشي لعيبة. المهم ال terminal كاين في هذيك البلاصة، راه هي ديك F 6 تما ال terminal. المهم اخوتي، هنا ريحنا في هاد القهوة هادي تكي. المهم الخوت، قهوة وصلت، راه قالت لي هذاك الراس المعلم تكتكا. المهم اخوتي، كنتو تشوفوا دابا حنا راه تقريبا طلعنا، شدينا بلاصتنا، ودابا راه تقريبا باقا شي 5 دقائق ولا 10 دقائق باش نديرو الانطلاق ان شاء الله. باقا عندنا شي لعيبات هنايا، ما عرفتش دايرين فيهم مناديل. بارد هاد الشيء من هذا، على حسب ما بيطلق شي رويحه ولا شي لعيبة مسح به. كي تشوفوا الخوت هنايا، حنا موعد الاكل دابا. ايوا هنا جبتنا واحد الدجيجات ببطيطات، هذا ال dessert شلاضه، شدينا هذا المونغا هذا، وزدنا حتى هذا ديال التفاح. ذلك مساند الرسمي مع تاع البلاد سيدي علي. الخوت، ضربوا لي على هذا الخبيز هذا، معتبر خبيز complet هذا، فيه ما عرفتش هادشي فيه واش النافع ولا ما عرفت شنو فيه، النافع و مصوب من القمح. المهم complet دابا هذا شديتو، تيبان لي ناضي. السلام عليكم الاخوت، كي تشوفوا دابا راه تقريبا صافي خرجنا، شدينا ال bagage ديالنا، دابا راه خارجين ان شاء الله. باقي لنا واحد السكانر وغادي نخرجوا لبرا. السلام عليكم الخوت. بسم الله. تشوفوا، يا بسم الله، بغيت عاوتاني نطلع للطوموبيل. المهم الخوت، هنا كاين واحد ال train سميتو 974 السمية ديالو. المهم حنا دابا غادي ان شاء الله لواحد البلاصة نفطرو فيها ومن بعد نمشيو للوتيل. المهم ما غاديش نعسو، غادي نخرجو نضربوها بشي نترينيو هنايا وندورو نشوفو الاجواء كي دايرة. هو هذا الصطاد اللي هنا. المهم الخوت، كي تشوفوا معنا هذا السوق هذا راه من الاسواق القديمة هنا في قطر، تيقولوا ليه سوق واقف. داروا فيه بعض الاصلاحات، تيبان لينا هنايا زادوا رمموه المسائل. المهم صراحة ناضي هنايا، فيه restaurant، فيه كافي، فيه كلشي، غادي زاهيه حنا. المهم الخوت، كي تشوفوا دابا معانا الفطير ديالنا هو هذا في هاد البليصه هادي ناضيه، واخا القضية غادية وتتسخن كنبداو نصبروا. انا راه القضية تتزند في العشيه. المهم كي تشوفوا الخوت، هنا شدينا الطريق للوتيل باش نحطوا المسائل ديالنا فيه، ومن بعد ديك الساعة نمشيو للسوبر ماركت نقضيو داكشي اللي خصنا. المهم الخوت، هذا هو لوتيل فين جالسين، غلوريا. نهبطو ان شاء الله هاد ال bagage باش خوت جينا نتقطعو شي لعيبات ويخصونا باش نقضيو. عندنا واحد السوبر ماركت هنايا، هذاك الشيء اللي خصنا. ايوا المهم الخوت، كي تشوفوا هذا هو ال chambre اللي خدينا، راه حطيناه هنايا. المهم هو هذا البيت، راه تطلع على واحد المنظر صراحه. دابا عندهم قضية سخونة برا، خدامه هي ال clim هي باش خدامين هنايا. خوت، كي تشوفوا هنايا تخطيت شي لعيبات، صراحة ما قدرتش نخرج عيان بالطريق. ايوا تقدينا هاد البارسيات هادو، ما عاد فيهم la sauce tomate. هنا كاين واحد الدجيج هنايا، هذا المعلم والحومه نتاعنا تاكل في هذا ال plat هذا.